نبدا في الله يبارك عمي ابراهيم، 70 سنة يا شيوخه اللي راكم قاعدين في الدار وراكم في التلفزيون وجامع للدار وما تحركوش بزاف. ديروا كيما عمكم ابراهيم، ديروا شوية sport، حركة. عليك الله يبارك، شوف كيف يخدم.